النهارده عن medial compartment of the thigh. من اسمها كده يبقى لازم تكون موجوده medial للفيمر. هي فعلا موجوده ما بين المنطقه دي في الهيب بون وما بين الفيمر لغايه الابر اند اوف تيبيا. العضلات اللي اسمهم medial compartment او muscles of the medial compartment ليهم اسم تاني، adductor muscles. ليه سموهم adductors؟ لان هم الخمسه، هم 5 عضلات يعملوا اكشن كومن، هم الخمسه adduction of the thigh. طب الادكشن اوف ذا thigh يعني ايه؟ يعني يجيبوا الفيمر ميديال كده هون للميد لاين. هنا ما اقدرش اقول لجسمي لان هنا بين التو ليمز ما فيش جسم، لا هنا في الميد لاين، فهنلاقي هنا هو انا بقرب الفيمر كده يبقى ده ادكشن. يبقى العضلات اللي جايه فروم ميديال ونازله كده لاترالي بيسحبوا الفيمر ميديالي، يبقى ده ادكشن اوف ذا thigh. عشان كده سميناهم كلهم ايه؟ ادكتورز. يبقى مكانهم فين الخمس عضلات؟ هنا اهو في المنطقه دي. 4 منهم، ال5 هيطلعوا من هنا المنطقه دي بيوبيك بون واسكيم. لما نيجي نبص على البيوبيك بون هنلاقي هنا ده اسمه سوبيريور بيوبيك ريمس، عضله. هنا بادي اوف بيوبيك بون 3 عضلات، اوكي. وبقيه ال3 عضلات اللي هم مين؟ الدكتور لونجس وجراسيلس والادكتور بريفس. بعد كده عندنا الادكتور ماجنس هتطلع من انفيريور بيوبيك ريمس ومن الاسكيال ريمس واسكيال تيبروستي، عضله ضخمه وهي اضخم واحده فيهم. دي العضلات ال5 يطلعوا من هنا بكتينياس، وهنقول التفاصيل دلوقتي، والدكتور لونجس، ومن عضلتين جنب بعض جراسيلس والدكتور بريفس، وبعد كده الدكتور ماجنس. ال5 عضلات دول 4 منهم هيروحوا للفيمر وواحده تروح للتيبيا. اللي هتروح للتيبيا هي الجراسيلس لانها واحده من الجايروب ماسلز، هتمسك في الابر ميديال سايد اوف تيبيا بيهايند سارتوريوس. لو تفتكروا السارتوريوس كان الانسيرشن بتاعها قدام عضلتين من الجايروب، وراها جراسيلس وبعدين السيميتندينوزس. النهارده معانا الجراسيلس. تعالوا بقى نشوف الاوريجن بتاع ال5 عضلات طالعين منين. الاول اساميهم: بكتينياس، جراسيلس، الدكتور لونجس، الدكتور بريفس، الدكتور ماجنس. يبقى بكتينياس، جراسيلس، الدكتور لونجس، الدكتور بريفس، الدكتور ماجنس. اول حاجه من هنا ده الاوريجن بتاع البكتينياس. البكتينياس بتطلع من مثلث هنا، المثلث ده اسمه بكتينيال سيرفيس اوف سوبيريور بيوبيك ريمس، ده اسمه سوبيريور بيوبيك ريمس. من الابر سيرفيس اوف سوبيريور بيوبيك ريمس اسمه بكتينيال سيرفيس، ومن البوستيريور بوردر بتاعه هنا لاين اسمه بكتينيال لاين. ده الاوريجن بتاع البكتينياس. يبقى بكتينياس arises from بكتينيال سيرفيس اوف سوبيريور بيوبيك ريمس اللي هو الابر سيرفيس بتاع السوبيريور بيوبيك ريمس، والبوستيريور بوردر بتاعه اللي هو البكتينيال لاين. ده الاوريجن بتاع البكتينياس. نيجي هنا هون في عندي حاجه اسمها بيوبيك تيوبركل اللي هي دي، وميديال ليها بيوبيك كريست. بيوبيك تيوبركل وبيوبيك كريست. يقول لي الدكتور لونجس arises by rounded tendon، هنا rounded tendon من الاوتر سيرفيس. يعني لما نمسك الهيب بون كده ده اسمه اوتر سيرفيس اوف ذا بيوبيك بون، وهنا الانر. يبقى من الاوتر سيرفيس اوف ذا بودي اوف ذا بيوبيك بون below بيوبيك تيوبركل والبيوبيك كريست. الدكتور لونجس تطلع ازاي؟ راوندد تندون، اوكي. من الاوتر ولا الانر؟ لا الاوتر سيرفيس. ادي الاستابيلا ما هو كده لاترال من الاوتر سيرفيس. طيب ليه ما قلتش لاترال؟ لان هذا السيرفيس بيبقى مور انتيريور، فالاوتر سيرفيس هنا هيبقى للامام، هنا هيبقى لاترال. فعشان كده كلمه اوتر تجمع كل جهه يعني للخارج. الاوتر سيرفيس هنا هون of the body of pubic bone below the pubic tubercle and pubic crest. دي مين؟ الدكتور لونجس، العضله رقم 2 من الابر بارت of the outer surface of the body of pubic bone just below pubic tubercle pubic crest. بعد كده عندنا عضلتين طالعين من اللور بارت اوف ذا بودي، خلاص الابر بارت اوف ذا بودي مشغول بالادكتور لونجس. بعد كده عندنا عضلتين، ادي واحده وادي الثانيه. العضلتين دول دي جراسيلس ودي الدكتور بريفس، الاثنين طالعين من الاوتر سيرفيس اوف ذا لور بارت اوف ذا بودي اوف بيوبيك بون والاوتر سيرفيس اوف انفيريور بيوبيك ريمس. مين الميديال؟ الجراسيلس. مين اللاترال؟ الدكتور بريفس. طبعا العضله دي مش معايا النهارده، لكن في عضله ماسكه في الاوتر مارجن اوف ذا اوبتوريتور فورامين زائد الاوتر سيرفيس اوف اوبتوريتور ممبرين اللي بيقفل الفورامين ده، والعضله دي اسمها اوبتيوريتور اكسترنس. عشان كده بيقول لي الادكتور بريفس طالع ما بين الجراسيلس والاوبتوريتور ايه؟ اكسترنس، اللي هتطلع بعد كده ناخدها بعد كده ان شاء الله. كده معايا كام عضله؟ الاورجن بتاعهم خلص 4. راجعوا معايا:
البكتينيال سيرفيس والبكتينيال لاين ده عشان البكتينياس. راوند تندون من الاوتر سيرفيس اوف ذا بودي اوف بيوبيك بون بيلو بيوبيك كريست وبيوبيك تيوبركل، دي الدكتور لونجس. وبعد كده 2 عضلتين بارل لبعض، دي اسمها جراسيلس ودي ميديال، ودي اسمها الدكتور بريفس ودي لاترال. نحط الهيب بون كده، هيبقى كده الميد لاين ده السيمبس بيوبس، يبقى كده ميديال وكده لاترال. الدكتور بريفس موجوده ما بين الاوريجين اوف جراسيلس اند اوبتوريتور اكسترنس. بعد كده نيجي بقى للادكتور ماجنس اللي بتطلع اوريجين بتو هيدز. بيوبيك هيد طالع من اول هنا من الاوتر سيرفيس اوف ذا انفيرو بيبيك ريمس، ومكمله في الاوتر سيرفيس اوف ذا اسكال ريمس، والاثنين مع بعض بنسميهم كونجوينت ريمس. اوكي، كونجوينت ريمس يعني ايه؟ يعني الانفيرو بيوبيك مع الاسكال ريمس. بعد كده ده اسمه بيوبيك بارت اوف الدكتور ماجنس. يبقى الماجنس ليها جزئين، بيوبيك بارت واسكال بارت. طب الاسكال بارت هيجي منين؟ هيجي من هنا. دي اسمها اسكال تيوبروستي، المنطقه دي اسمها اسكال تيوبروستي. اسكال تيوبروستي مقسوم بالعرض كده الى كوادرانجولار بارت مش معايا ولور تراينجولار. اللور تراينجولار بارت هنقسمه الى لاترال وميديال. ده اللاترال اريا وهي اللي مكمله مع الادكتور ماجنس، لكن الميديال اريا هنا اهو دي بنقعد عليها، ما عليهاش ماسل اتاتشمنت الحته الميديال دي. يبقى لاترال اريا اوف لور تراينجولار بارت اوف اسكال تيوبروستي. كل ده اسمه اسكال تيوبروستي. انا شغال في اللور بارت منه دلوقتي. في ريدج بالعرض كده بيقسمه ابر ولور. اللور بارت تراينجولار، اللور تراينجولار مقسوم الى لاترال اريا وميديال اريا. يبقى هنا هو الاسكال بارت اوف الدكتور ماجنس من اللاترال اريا اوف لور تراينجولار بارت اوف اسكال تيوبروستي. بكده يبقى الادكتور ماجنس ليها تو هيدز. الهيد اللي طالع من الانفيرو بيوبيك ريمس والاسكال ريمس ده اسمه بيوبيك بارت، واللي طالع من الاسكال تيوبروستي هنا ده اسمه اسكال بارت. كده خدنا الاورجين كده ورا بعضه. اللفه دي لفه مش كامله، بيطلع منها 5 عضلات. طيب ال5 عضلات دول هيروحوا فين؟ هيروحوا يمسكوا في الفيمر 4 وفي التيبيا تمسك 1. طب يمسكوا في الفرونت؟ تقولي لا الفرونت مشغول، فاسس انترميديس. اوكي، يبقى هنقلب الباك، هنروح على الباك اوف ذا فيمر هنا هون ونشوف ال5 عضلات دول رايحين فين. البكتينياس اللي جايه من السوبيرو بيبيك ريمس من هنا هتروح تمسك في الابر هاف اوف الاين. اللاين ده اللي ذاكر العظم شافه معايا قبل كده، اللاين ده ما بين سبايرال وجلوتيال تيوبروستي. اللاين ده جاي من الليسر تروكانتر للابر بارت اوف لينيا اسبر. اوكي، في الكتاب بيقول لنا ان الانسرشن بتاع البكتينياس في الابر هاف بتاع اللاين ده. اسمه ايه اللاين ده بقى؟ اسمه بكتينيال لاين. يبقى ده الانسرشن بتاع البكتينياس. نيجي بعد كده للادكتور لونجس، والادكتور لونجس هتطلع من الاوتر سيرفيس اوف ذا بودي اوف بيوبيك بون اهو بيلو ذا بيوبيك كريست، وتروح تمسك في الميدل 2 كوادرانت اوف لينيا اسبر بالمنظر ده. اوكي، البكتينياس هتروح للبكتينيال لاين. راي الكتاب انها في الابر هاف، لكن لو قلنا بكتينيال لاين وسكتنا صح. والادكتور لونجس هتروح لللينيا اسبرا. اوكي، كتاب قايل ميدل 2 كوادرانت ماشي. يبقى انا دلوقتي عندي البكتينياس في الابر هاف اوف بكتينيال لاين، الدكتور لونجس رايحه للميدل 2 كوادرانت اوف ذا لينيا اسبرا. بعد كده عندي الدكتور بريفس. الادكتور بريفس هتروح فين؟ هتروح بيهايند مين؟ بيهايند الادكتور لونجس والبكتينياس. لما هنشوف على البادي هنلاقي او على الرسمه هنلاقي ان العضله دي ديب ليهم، تبقى وراهم. تمسك فين بقى؟ مشتركه بين الانسيرشن بتاع الاثنين اللي هم البكتينياس والادكتور لونجس. يعني هتمسك في اللور هاف اوف بكتينيال لاين والابر بارت من اللينيا اسبر. يبقى الثلاث عضلات دول ماسكين فين؟ يقول لي بكتينياس الدكتور لونجس وبينهم بريفس. بكتينياس في البكتينيال لاين، الدكتور لونجس في اللينيا اسبرا. وبعد كده هنجيب الادكتور بريفس بقى وراهم، هتبقى هنا هو مين؟ لور بارت اوف ذا بكتينيال لاين ابر بارت اوف لينيا اسبرا. لور هاف اوف بكتينيال لاين وابر بارت اوف لينيا اسبرا، دي البريفس، الدكتور ايه؟ بريفس. طيب نقول الجراسيلس، بس الجراسيلس مش هنا. الجراسيلس عايزين عظمه ثالثه اللي هي التيبيا. الجراسيلس هتيجي من الاورجن بتاعها، احنا قلنا قبل كده، تمسك هنا الحته دي. دي السارتوريوس ودي الجراسيلس.
يبقى هنا الجراسيلس اهي يا جماعه، ودي لسه ما خدناش. فين بقى بنمسك؟ upper medial side of the shaft of the tibia behind sartorius، او ممكن اقول between sartorius and semitendinosus. الجراسيلس دي واحده من الجايروب ماسل، يعني الاكشن بتاعها هنضيف عليه steady pelvis over femur. steady pelvis over ايه؟ over femur. ده الانسرشن اوف جراسيلس. نيجي بقى للادكتور ماجنس، وطبعا دي تبع الفيمر، لان انا قلت الانسرشن بتاع الخمس عضلات واحده بس في التيبيا هي الجراسيلس، واربعه في الفيمر. الاربعه اللي في الفيمر بيكتينياس في البيكتينيال لاين، الادكتور لونجس في اللينيا اسبرا، الادكتور بريفيس بين الاثنين. تعالوا بقى الادكتور ماجنس، احنا قلنا كام بارت الادكتور ماجنس؟ 2 بارتس، بيوبيك واسكي. بيوبيك طلع منين؟ من الاوتر سيرفيس اوف انفيرو بيوبيك ريمس والاوتر سيرفيس اوف اسكال ريمس بس. طيب الاسكال بارت منين؟ من الاسكال تيوبروستي، من هنا، من اللاترال اريا اوف لور تراينجولار بارت اوف اسكال تيوبروستي، لان الميديال اريا بنقعد عليها ما فيهاش ماسل اتاتش. احنا هنا لاترال اريا اوف لور تراينجولار بارت، ده الاسكال. تعالوا بقى نشوف البيوبيك بارت هيروح فين. هيجي من هنا الحته دي كده، ويبتدي ان هو يمسك يتحرك لاترالي عشان يمسك في الميديال مارجن بتاع الجلوتيال تيوبروستي، وبعدين ميديال ليب اوف لينيا اسبرا، وبعدين ميديال سوبرا كوندايلر لاين، هنا يقف ميديال سوبرا كوندايلر لاين. الاسكال بارت هيبقى بيهايند البيوبيك، يعني الفايبرز اللي جايه من الاسكال بارت هتبقى نازله بيهايند البيوبيك، البيوبيك بالعرض كده والاسكال جاي من هنا وراها. يبقى مين الموست بوستيريور؟ الاسكال بارت. الاسكال بارت هيروح فين بقى؟ هيروح للتيوبريكل هنا دي. التيوبريكل دي موجوده ما بين الميديال سوبرا كوندايلر لاين والابيكوندايل، ميديال ابيكوندايل، اسمها ايه؟ الدكتور تيوبريكل. بين الادكتور تيوبريكل واللور اند بتاع البيوبيك بارت هيبقى هنا في اوبننج. الاوبننج ده فتحه في الادكتور ماجنس اسمها الدكتور هايتس، اسمه الدكتور ايه؟ هايتس. بكده احنا خلصنا الاتاتشن بتاع الخمس عضلات. راجع معاكم بس الكبيره بتاعتنا اللي هي الادكتور ماجنس، واخده اوريجين ب2 بارتس، بيوبيك واسكال. بيوبيك بارت من هنا outer surface of the infero-pubic ramus، outer surface of ischial ramus، او ممكن نقول outer surface of conjoint ramus اللي هو بين الاثنين. الاسكال بارت من هنا، من اللاترال اريا اوف lower triangular part، اهو ده المثلث ده lateral اريا منه، ده الاسكال بارت. طيب البيوبيك بارت هيروح فين؟ البيوبيك بارت هيمشي بالعرض وبعدين اوبليكلي، يروح يمسك من اول الميديال مارجن بتاع الجلوتيال تيوبروستي، ميديال ليب اوف لينيا اسبرا، ميديال سوبرا كوندايلر لاين، ويقف هنا. الاسكال بارت هينزل ورا البيوبيك بارت بوستيرور ليه عشان يروح للادكتور تيوبيكل، وبين الانسرشن نهايه البيوبيك والاسكال بارت في اوبننج. الاوبننج دي اسمها ايه؟ الدكتور هيتس، اسمها الدكتور هيتس. كده خلصنا الاتاتشمنت على البونز بالنسبه للادكتور ماسلز، 5 عضلات، الاوريجن والانسرشن بتاعهم. هنكمل بقى ترتيبهم بالنسبه لبعض والاكشن والنيرف سبلاي على المحاضره وعلى الرسومات ان شاء الله. ربنا معاكم ويوفقكم.